Média, la radio de toutes les générations. عليكم إخواني أخواتي ومرحبا بكم مرة أخرى. نبغي نذكركم بعد موجزة الثالثة والنصف سينما بلال مرميد وبعدها الشاف موحى. وقبل ذلك كما ذكرنا اليوم تنستضفوا في الاستوديو وتنظن أول مرة معايا في موزايك نبيلة معايا أنا أول مرة. Non, je crois que c'est la deuxième fois. Non, c'est la première fois. موزايك معايا. كنتي مع مريم. Ah, d'accord. Voilà. Une fois, on l'a fait par téléphone. Oui, une fois par téléphone. Une fois, tu nous as appelé. Il y avait Donia Batma. Oui, et une fois, c'était je crois que c'était pendant le festival Mawazine. En fin de compte, ماشي بزاف ها. En fin de compte, ماشي بزاف. إذا ومعنا الملحن وعازف على آلة الجيتار اللي اليوم غادي تعرفوا عليه هو طارق هلال. مرحبا بك طارق. الله يبارك فيك. لاباس عليك؟ الحمد لله الله يبارك فيك. بغيت نعرف واش اول vous avez fait des radios et la promo, vous avez fait de la télé. عمركم دزتوا بجوج في une radio ولا تدوز هي بوحدها وانت بوحدك؟ Oui. Là, ça nous arrive. Ça vous arrive. Alors اليوم Mosaïque elle est consacrée pas à Nabila Mahal mais à toi. C'est une surprise. Donc voilà, on a préparé l'émission. بعدين تيقولوا وراء انا ما قلت لهم والو ما قلت له والو. Voilà. Parce que justement قالوها لي ولكن خباتها لك. Voilà. Donc tu seras donc tu l'as invité. Voilà. Donc تيقولوا وراء كل رجل عظيم امرأة وكل امرأة عظيمة رجل أو لا باش نجيو من الرجال نجيو مع بعضياتنا. يعني on peut pas changer une équipe qui gagne. أنت كذلك الزوج ديال نبيلة معان. Donc اليوم غادي نتعرفوا عليك نتايا ونقربوا للمستمعين شكون هو هذا الفنان هذا الملحن والعازف على آلة الجيتار اللي عنده اون بون اكسبيريونس ميوزيكال تبارك الله عليك. كنتي غنهضروا على البدايات ديالك مع مجموعه نوميديا ومن بعد ملي صدرتي الالبوم ديالك الاول وكيفاش جا اللقاء مع نبيلة معان والتعامل مع نبيلة معان. دونك مرحبا بك. ما غاديش يطير لك نبيلة اليوم لا كبرنا بالعكس افيك بليزير. ياك غادي ندير واحد الوقفه موسيقيه مع الجديد ديالك. ان اكستري ديال قصيده فاطمه ديال القطعه الجميله من الريبرتوار ديال الملحون المغربي اللي كتبها لك دريس بنالي واللي نور الدين باها هو اللي دار ليها لارونجمون ولكن لا برودكسيون ديال طارق هلال. كنا نذكروا المستمعين والناس اللي ما كانوش معنا كنا اتصلنا بك عبر الهاتف ولكن عاودتي لينا ولكن حابه انك تقربينا علاش توجه لك لهذا ستيل ميوزيكال لان تبارك الله غنيتي بكل لغات العالم او بكل ستيل ودابا مشيتي للريبرتوار اللي بزاف الناس ما تيبغيوش يقربوا له بزاف الناس ما تيبغيوش اللي يقرب له وبزاف الناس ما تيبغيوش اللي يقيسوا ولكن انت درتي محاوله ولكن ناجحه تبارك الله عليك. هذه بالنسبه لي انا وبالنسبه للفريق ديال موزايك والناس اكيد الناس المستمعين عجباتهم. كيفاش جات هذه الفكره نبيلة معنا؟ انا كما ولفوني الناس في الاول في الالبوم الاول ديالي كندير دي ريبريز ديال الناس الغيوان. الناس الغيوان صافي بارتي ديال التراث المغربي التراث الموسيقي المغربي. فكملت على نفس المنوال. غير هاد المره مشيت نفس المنوال. غير هاد المره تعمقت اكثر في الريبرتوار ديال. شكون اللي اقترح لك هذه الفكره الفكره هذه القطعه؟ هو ما اقترح عليا حتى واحد. هي قطعه من القطع اللي تعجبوني بزاف. فقلت علاش ما نعاودهاش. ان بلوس سي اون بياس اللي عزيزه على المغاربه وعزيزه على الناس اللي كيبغيو الملحون وعلى الناس اللي كيعرفوا غير شويه على الملحون. دونك زعما يفو با اتر موردو د الملحون باش يكونوا كيعرفوا سي اون بياس اللي معروفه بزاف. دونك وتتعجبني بزاف. دونك قلت علاش لا ما نعاود لهاش لانتربريتاسيون. وسكي ان ميساج واش المود ديالك انت دابا يا سي الاندلسي سي هو
انا في الحقيقه الله راني بديت بالاندلسي. اسمح لينا طارق، انا ما كان انت راه الضيف ديالنا، انا باش نحيدهم بعد انا معك ساعه ونص فهمتي. نديروا الصواب ومن بعد انا معك لي دام دابور زعما. لي دام دابور، ولكن راه ساعه ونص ديالك طارق. دونك الوغ جو ديزي فين بقينا؟ تندوي على وي الوغ الاندلسي. نعم. الوغ انا لا شوز اللي الناس يمكن ما كيعرفوهاش عليا هي انني في الاول قبل ما نبدا لا كارير ديالي جو فيزي بارتي دون كورال ديريجي باغ ماتر محمد بريول. اي دونك كنا جيتي لا سوليست انا ومروان حاجي، اون ايتي لي دو سوليست. مروان حاجي اللي دابا تبارك الله راه هو دابا شق الطريق ديالو. غير هو بقى في لو ميم ستيل. نعم. وانا بعدت شويه على هو بقى في لو ميم ستيل، ولكن سافر بلو ستيل ديالو عبر العالم. بيان سور وي. دونك باش داتك الغيره بانك علاش ما تبعتيش بحالو؟ كون راك انت تدوري مهرجانات العالم كلهم. تندور مهرجانات العالم بالحق ماشي في لو ميم ستيل. لا على لو ستيل انا لا ماشي لو ميم ستيل. نو انت تطلع عليه مره واخا تطلع عليه فوالا تقولي انا شنو كاين ونعاود نرجع. نعم. اي دونك كنا درنا لوفيرتور ديال الفيستيفال دي ميوزيك ساكري ديال 2003 يمكن ولا 2004. سيتي بيان افون ما نبدا لا كارير ديالي. ومن بعد بعدت الاندلسي، ولكن رجعوا لي الاصلي اصل. وانا ديجا الجذور ديالي اندلسيه. دونك قلت علاش لا ما نرجعش الاندلسي. دايوغ راه دابا كنوجدوا ان تيتر ان شاء الله حتى هو من التراث الاندلسي. افيك لا ميم ايكيب. Avec la même équipe. Toujours ton mari? Toujours mon mari. وغادي يكون ان شاء الله دوطخ تيتر ديال الملحون الغرناطي علاش الاصداء كانت جميله وبوزيتيف بالنسبه لهذه القطعه؟ هذا الشيء اللي دفعك انكم تكملوا في هذه التجربه؟ هو ديجا علاش خرجنا الغزال فاطمه. هو كنا درنا واحد لو سبيكتاكل في لي نوي دو رمضان في رمضان. داك لو سبيكتاكل كنا قدمنا فيه لو ريبرتوار لي ميوزيك سافونت ديال المغرب ريفيزيتي افيك اون توش جازي. Et الحمد لله لو سبيكتاكل عجب الناس بزاف. قلنا pourquoi pas sortir un album en commençant d'abord par des singles. Et donc le choix طاح على الغزال فاطمه. دونك خرجنا الغزال فاطمه في الاول. من بعد ان شاء الله يفا يافوار الحجاز الكبير من الاله الاندلسيه. من بعد غادي يكون لدى لي شربوا العاشي من الطرب الغرناطي. وغادي يكونوا دوطخ تيتر. طريق من يقترح شكون اللي اقترح عليه هذه الفكره هذه؟ باسكو انت لو برودكتور ديال هذه القطعه. يعني انت قلتي اوكي ولا قلتي لا اتونسيون؟ في الحقيقه quand on vit à deux, on travaille à deux, c'est difficile de savoir l'idée من جات qui l'a accepté. شكون اللي اقترحها qui l'a accepté. Bon في الاول c'était le travail على le répertoire qu'on avait présenté في les nuits du Ramadan le 18 juillet في la Villa des Arts de Rabat. كان فيه الاندلسي الغرناطي الملحون الموشحات اللي اصلها اندلسيه. من بعد قلنا كيف ما قلت نبيله قلنا علاش pourquoi ne pas immortaliser ça en le produisant sous forme de single. Et انا j'avais un penchant vers الغزال فاطمه. علاش؟ je sais pas والله ما ديجا القصيده elle est magnifique. هي قصيده جميله magnifique. elle est vraiment magnifique. حتى لو ريبرتوار الاندلسي اللي غنينا حتى هو التكست فيه زوينين بزاف. La musique elle est زوينه بزاف et tout mais c'est des mélodies magistrales. Oui, alors غادي نسولك بصيغه اخرى. كون ما كانتش نبيله معان الزوجه ديالك وجات بهذه القطعه اللي لا ريفيزيتي ديال اللي غنستعملوها بعد قليل وانت اون طونك برودكتور اش كنتي غادي دير؟ كنتي تاخذها ولا لا؟ بصراحه وي بيان سور. علاش؟ حيت الصوت، حيت الفنانه، او حيت الجرأه في اختيار هذا المقطع؟ سي تو لي انغريديون اللي تجمعوا. C'est-à-dire la voix ديال نبيل. ما ديرش لغه الخشب دابا ضر معايا صراحه. Exactement, c'est tous les ingrédients اللي تجمعوا. علاش؟ باسكو d'abord l'œuvre زوينه. لي تكست ديالها واحد لو نيفو بويتيك اللي قليل فين تلقاو بحالو. و la voix elle colle très bien avec le style. Tu parles de Nabila Ma'an. De Nabila, elle colle très bien avec le style. On a une équipe. وخايا في الحقيقه je l'ai chanté à ma façon لان bien sûr زعما ما عمرني غنيت الملحون. بيان سور حفظت على اون غراند ديفا د الملحون اللي هي سناء مرحاتي.
ولكن j'ai gardé la base. بالحق حاولت شويه ندير l'interprétation. L'interprétation. نعم. Du coup, tu تجمع les ingrédients كاملين, زعما ça serait dommage de ne pas saisir l'occasion et produire le titre. D'accord. Donc c'est ça. Donc كما كانت اي فنان اخرى وعجبك لو تروك tu Ah le oui, fais. bien sûr. Est-ce que tu produis d'autres artistes ولا والو؟ حد الساعة tu es لا, consacré- ولكن قريبا ان شاء الله il y a un projet qu'on va dévoiler D'accord. ان شاء الله مع une autre artiste. مع d'autres artistes. ولكن هاد لي دوتر ارتيست اللي غادي يخدموا معك انت مباشره ولا غادي تخدم معاهم بشرط انهم يديروا دي ديو مع المراه ديالك؟ Non, non, là. Oui, c'est un projet qui inclut Nabila et d'autres artistes. أدير لهم مسمار ولكن لا أدير لهم مسمار هادشي ولكن يا كل واحد عنده الاغاني ديالو. نعم. Voilà, c'est-à-dire عاد كاين دي شانسون اللي غيكونوا ماشي شرط هذا ماشي شرط. لا، ولكن ها انتم غاديين فيه احد في الكونترا احد joindre l'utile à l'agréable. tu as raison. علاش لا؟ انت ملي تزوجتي به كانه واحد شفتي بانه غادي يفيدك ولا بيافي اون هيستوار دامور؟ لا Sincèrement. il y a eu une grande histoire d'amour déjà. Une histoire d'amour. Il y a eu une histoire d'amour. Qui a déclaré la flamme الاول هو ولا انت؟ لا هو Alors raconte-nous. انا تنحشم. انت تحشمي؟ ها؟ الملحن وعازف على آلة الجيتار سي طارق هلال. La rencontre. La rencontre, au début on travaillait ensemble. شنو عجبك في نبيلة معا؟ تشربوا حتى بقينا تنهضروا حيت عندكم الموس تكون نو ميرسي, انا غير الماء برك عليا. نبيلة. انا كيشنش لي حلقي. الوغ افون باش ما تجو غادي نشوف لك حقا كنتي غادي تغني لينا. انت غادي تعزف لينا الجيتار، غنعطيك ويستاتي حيت غادي نستمعوا قصيدة فاطمة وغنرجع لسؤالي بعد قليل بعد الموجز الإخباري وكذلك سينما بلا المرميد. إذا مستمعينا الكرام بقوا معنا وراجعين لكم غنستمعوا الجديد ديال نبيلة معانا الغزال فاطمة. L'invité de Mosaïque. وشاف نتلاقاو مع الاسبوع المقبل وما زلنا مع الملحن وعازف على آلة الجيتار طارق هلال والفنانة المغربية نبيلة معانا. الوغ طارق، البداية مع الموسيقى ومع الجيتار كيفاش جات؟ الوغ الجيتار بديت كانت عندي 11 عام. 11 11 كان الانيشيتيف كان ديال خويا. ديك هو كبر مني فايتني ب 8 خويا اللي كبر منه عاوتاني فايتني ب 10 تما هما بغاو يبداو ياخذوا دي كور دو جيتار، بداو ياخذوا دي كور. يعني واش داروا الكونسيرفاتوار ولا سولفيج ولا غير دي كور افيك ان بروف بيناتهم؟ افيك ان بروف. ومن تما بداو تعلموني بشويه بشويه و جو مشي كومونسي ا مانتيريسي à la guitare ou à l'instrument. من بعد تقيت في الكونسيرفاتوار درت لو كورسوس ديالي، لو كورسوس qui a duré 10 ans. Et puis voilà, après quand la formation classique du conservatoire classique académique, mais en parallèle j'avais ma passion, elle était aussi ailleurs, c'est-à-dire le rock, le jazz, la composition et tout, et les choses مع الطريق اللي كنت غادي فيها كل مره كنت j'essayais de faire mes recherches dans d'autres styles. عندك ان باند ديالك، مجموعه ديالك؟ oui, je joue avec en formule de trio. شكون فيهم؟ انا كاين اكزافيي ساغازان في لا باتري، محمد حلوه في لا باس وانا في لا جيتار. Xavier, bonjour et bienvenue sur Mosaïque. Vous êtes avec nous en direct et vous avez Tariq Hilal qui met le casque, Tariq. Qui fait une drôle de tête. Qui fait une drôle de tête. متفقين عليه هذا. Alors, donc, parlez-nous votre collaboration avec Tariq Hilal, l'artiste. Parce que c'est, en fin de compte, je vous explique. Normalement, pour lui, l'invité, c'était sa femme, Nabila Mahan, mais en fin de compte, la surprise, c'est lui. C'est lui notre invité. Donc voilà. Salut Xavier. Très bien, comme ça, tout le monde va pouvoir apprendre la vérité. Oui. Tu es cuit, Tarek. Donc, salut Tarek, salut Nabila. Salut Xavier. Coucou. Donc, quoi dire sur Tarek, sinon que voilà, de côtoyer Tarek, c'est tout le temps énervant parce que c'est un gars calme. Voilà, qui est toujours assez
généreux, qui est pas très feignant. Bon, après, il y a toujours un problème avec sa coupe de cheveux, mais ça c'est autre chose. Oui, ça j'ai remarqué. Mais sinon, voilà, donc en fait, c'est pour nous musiciens, enfin, c'est d'être à côté de personnes comme lui, ben ça nous met tout de suite un petit peu la honte. Après, c'est quelqu'un de très généreux parce que dans tous nos concerts, on est à peu près à 50 dirhams, donc ça c'est super important. Et par contre, un truc qui est vachement bien, et là par contre, je vais relancer le défi, c'est que je sais pas si tout le monde le sait, mais Tarek c'est un super cuistot. Il adore cuisiner. Alors après, il faut avoir le temps, parce que moi j'ai une petite anecdote, c'est qu'un jour il est venu me faire un wok chinois à la maison. Donc il faut savoir que Tarek il vient chez vous avec toute sa cuisine, il commence à cuisiner à 18h, on mange vers 23h, mais par contre il a tout fait lui-même, c'est-à-dire les pâtes Voilà. Sont fraîches, tout Voilà, est c'est frais. ça le plus important. Voilà, impeccable. il avait Mais préparé des nouilles fraîches. Ah, Mais d'accord. en Voilà, fait, le truc, exactement. pourquoi il avait tardé, parce qu'en fait, pour chacun, il devait faire son wok. Enfin, Ah oui, un bien wok sûr, pour chacun. pour chacun. Donc il l'a pas Voilà. fait pour tout le monde. Non, Voilà, non. voilà. Il n'avait pas la grosse marmite là, celle Non, mais qui- pour que ça réussisse bien, il faut que chaque wok soit cuit à part. D'accord, Pour d'accord, que ça soit d'accord. plus savoureux. Ouais, puis D'accord. il a quand même, enfin après il a quand même accusé Magasinière de pas allumer trop, enfin de pas chauffer assez, je pense. Ouais, ça, c'est vrai en plus. Ça c'était messien, donc je rappelle qu'il y a une paella qui est en jeu. Ouais, Parce que demain, là, oui. il y a quand même concours de paella. Ouais, Donc, demain, il y a un concours de paella. Ah bon, demain Voilà. un concours de paella, donc on est invité alors. Bah, Voilà. écoutez, tout le monde est invité. Alors là c'est les qualités. Alors les défauts, Alors les défauts. à part la coupe de Écoutez, cheveux. Oh, je trouve pas un défaut, mais quand même un look. Bah, je sais pas, les défauts, déjà, je sais pas, parce que c'est un ami de longue date, donc à part la coupe de cheveux, qu'est-ce qu'il y a d'autre? Non, je vois pas. C'est un ami de longue date, du coup, il n'arrive pas à voir. Il est tellement là-dedans qu'il n'arrive pas à voir les défauts. Ouais. Voilà. Voilà. Depuis Non, tout Tarek est objectif, tellement parce parfait que- qu'on ne voit pas ses défauts. Enfin, qu'il n'a pas de Et défauts. puis j'ai surtout pas envie d'être viré tout de suite. Donc voilà. D'accord. Bon, j'ai compris alors. Eh ben merci alors Xavier. Ben, je vous remercie. Merci. Merci Xavier. Merci. Je rappelle que vous faites partie du band de Oui. Tarek Hilal et il est bassiste, Non, il est batteur. batteur. Il est D'accord. batteur et professeur de batterie. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci à vous, bonne journée, au revoir. غادي نديروا معك وقفه وغنواصلوا معك هذا اللقاء كي جاتك هذه المفاجاه. هذه ما كنتش نسينا. Hein صدرتي البوم ديالك صدرتي البوم في 2010. Mhm. On va écouter un extrait قبل من الموجز الإخباري نديروا un momento de soledad. D'accord. علاش يتكلم هذه القطعة ديالك؟ Ben, un moment de solitude, un morceau instrumental. Mhm. Et voilà, la musique va vous raconter. إذا طارق هلال ضيف موزايك الملحن وعازف على آلة الجيتار راجع لكم. L'invité de Mosaïque. موزايك تتواصل معنا بلا معان وكذلك الملحن وعازف آلة الجيتار طارق هلال. الوغ كنا تنتكلموا على البدايات ديالك مع الجيتار، عرفنا كيفاش توصلتي مع الجيتار. وصلنا ل 2007 ودرتي مجموعة موسيقية اللي سميتها نوميديا. نوميديا exactement. علاش هذه المجموعة شنو كانت تتكلم؟ علاش كنتو تتغني؟ واش كنتو أصدقاء الحومة الدراسة؟ Bon, le groupe, c'était un projet musical qui consistait. À l'époque, j'avais une grande influence flamenco. D'accord. Le projet musical, il consistait de revisiter les rythmes et les modes de musique marocaine Mhm. à la flamenca, c'est-à-dire il y avait la guitare اللي كانت هي المحور ديال لو بروجي. Mhm. اي لو جروب بدينا في الاول بدينا ثلاثه Mhm. ومع الوقت بقات كبرت وصلنا ل 6 بيرسون. وفي 2007 صدرنا الالبوم. لو جروب بدا في 2004. Mhm. Mhm. ومن بعد شحال بقات التجربة ديال هذه المجموعة؟ شحال نتوما مع حتى بعض؟ 2009. في 2009 جاو دي ظروف لبعض لي ميوزيسيان، كاين جوج منهم مشاو لفرنسا باش يكملوا قرايتهم اي تو. دوكو on a décidé d'arrêter. Mhm. Mais c'était pas un arrêt définitif parce que d'abord on est en train de voir comment relancer réenregistrer C'était une l'album. pause. Ouais. Une pause. Réenregistrer l'album parce que à l'époque on avait
pas assez de moyens, pas assez d'expérience. D'abord, on veut produire l'album une deuxième fois avec de bons moyens. عرفتي شكون تي لا يعزف على الجيتار؟ مرحبا باكو ديليوسيا. باكو ديلوسيا. لعب تأثير أثر في حياتك الفنية وكذلك الشخصية؟ بور ان جيتاريست اللي تيلعب ولا تاثر بالفلاميكو ما يمكنش يكون ما تاثرش باكو دي لوثيا ميم لي زوتر غران جيتاريست اللي كاينين انكلو فيسنتي اميغو ولا توماتيتو سي لوي لاربر et tous les autres guitaristes flamenco ce sont les branches et les feuilles. Et tu fais partie de ces branches? Oui, bah j'espère. J'espère. شنو تعلمتي باكو دي لوثيا؟ شنو اللي يعجبك في باكو دي لوثيا؟ Bon, déjà c'est son approche. Son approche, la musique, son approche, la créativité et comment il arrive à se démarquer par rapport à ce qu'il a déjà appris ou dès qu'il va créer. Il vient toujours avec quelque chose d'original. Et là, les albums d'Yellow Milou, parce que le premier album, je pense, il avait 14 ans. Le dernier album d'Yellow Litsadar Mora Matoufa. Chaque album, il a sa propre personnalité, sa propre sonorité. Et ça, ils sont très très rares les musiciens les fans de Moustawa. Ou Paco de Lucia, c'est une exception du XXe siècle. إذا هاشتاغ موزايك فيسبوك موزايك تفاعلوا معنا وطرحوا أسئلتكم لضيف موزايك اليوم طارق هلال اللي درنا له المفاجأة والناس اللي كانوا معنا في الجزء الأول بأنه بالنسبة له أنه جاء مع نبيلة معان اللي هي كذلك الزوجة ديالو اللي تتعامل معها في عدة قطع كبرودكتور وكذلك كملحن ودرنا له المفاجأة بأنه هو اللي ضيف ديال موزايك. من بين الفنانة الأصدقاء ديالك كاينين فنانة اللي خارج الوطن اللي بدعوا في عدة ستيل مهم. كنا بغينا ندير لكم مفاجأة ولكن تقطع الخط غادي نعاودوا نعطيكم مفاجأة ثانية. نرجعوا ليك مع هذه القطعة وحنا ما زلنا معكم مستمعينا الكرام. غنديروا وقفة إشهارية وراجع لكم بقوا معنا. في عالم تسود فيه التكنولوجيا والابتكار، إيلونترا الجديدة لهيونداي ترمز ولوحدها لتطور جيل جديد بأكمله. انسياب تصميمها يساهم في اقتصاد الوقود، مقصورتها الداخلية ومستوى تجهيزاتها المتجددة يمنحكم الراحة والسلامة. مع إيلونترا الجديدة تجمع هيونداي أفضل ما في عالم السيارات بدون أي تنازلات. هيونداي إيلونترا ديزل ابتداء من 199 ألف درهم فقط. لاكتشاف تجربة قيادة جديدة نضرب لكم موعدا على hyundai.ima/test drive. موزايك متواصل ونبغي نذكركم مستمعينا الكرام ان لا ريديفوزيون اعاده موزايك تتكون مع الوحدات الليل وغنشدوا الرحال لالمانيا مع لو تينور اللي كان ضيف موزايك هو صديق ضيف موزايك طارق هلال وكذلك نبيله معان. عبد الله العسري مرحبا بك. السلام عليكم. السلام عليكم. لاباس عليك؟ الحمد لله بخير. المهم كانت مفاجاه ولكن ملي تقطع الخط قال لي عرفت شكون اللي كان يعيط لي عبد الله. ما تكون غير انت. دونك فوالا دونك الوغ عبد الله لاباس عليك؟ الحمد لله لاباس. الوغ لو تينور ماروكان اللي كنتي ضيف ديالنا بموزايك ولكن عبر الهاتف ولكن تنتمناو انك تكون ان شاء الله المره الجايه ملي تدخل المغرب تكون عندنا هنا مباشره باش نتكلموا معك هكذايا لايف. اذا شنو تقول على طارق هلال الملحن وعازف على الجيتار؟ الوغ سي ديفيسيل ا سو بوان لا. ما عرفتش منين. نعم نبيلة نعم من اعز الاصدقاء ديالي. رغم ذلك انا بغيت نهضر اليوم كمستمع فقط وحيت داروا لي المفاجاه وملي خرج السينجل ديال غزال فاطمه ديال الملحون غزال فاطمه ديال غزال فاطمه حتى انا عطوه لي في نفس الوقت واكتشفت واستمتعت بهذا اللون الغنائي اللي ما كاينش عندنا. بغيت نقول غير واحد الحاجه بالنسبه لي هي تجيكم شي شويه اصوليه ولكن تنظن ان الموسيقى في المغرب عندها واحد لا توندونس انها تتموت انها الي فيجي. كيفاش تتموت؟ شرح لينا. لا تدريس ان بيلون نوار لا الموسيقى. كل ستيل دو ميوزيك تتهضر عليهم دابور؟ كل ستيل دو ميوزيك تتهضر عليهم مع عبد الله العسري دابور؟ دابا تنهضر على الموسيقى المغربيه يعني جميع الانواع تنشدوهم. بالنسبه لي المشكله ديال الموسيقى العربيه ديالنا ولا الموسيقى ديال الاندلس الموسيقى
اون جينيرال هي واحد الفن، واحد الشيء اللي تعيش في الوقت، تعيش، تتنفس، تتطور. تيجي واحد الناس تيغني واحد الحاجه تيلحنوها، تيجي واحد الناس واحد اخرين تيغنيو نفس الحاجه تطورها شي شويه. وبالنسبه ليا اللي الملحون ديال الاله ولا اي حاجه اللي عندنا في المغرب، شحال هذه الوقت ما تحركاتش، ما تطوراتش. كاين مدارس كل بلاصه تغني اللون ديالها، ولكن تبقى شي حاجه وراثيه. دونك الاستاذ تعطي الصنف ولا تعطي الطريقه ديال الاداء ديال واحد المقطوعه، التلميذ ديالو ولا ولدو ولا شي حاجه، وتتبقى بيناتهم. اذا تظن بان نبيله معان وطارق هلال داروا بهذا القطاع كاين واحد النوع من الجرأه، ياك؟ هذه واحد المفاجاه ساره جدا جدا جدا. وانا متاكد انه بزاف الناس غيقولوا ان هادشي اللي داروا غيحيد لا ساكراليتي ديال الميوزيك ديالنا. الوغ كو كانت واحد المقوله، كانت واحد الفنانه يابانيه قالت لك هي ان اي تراديسيون c'était une révolution. Les gens ont découvert cette révolution et ils étaient choqués par cette révolution et puis ils l'ont adoptée, et après 100 ans 200 ans c'est devenu une tradition. وتنظن انها صنف جديد بالنسبه لنا. هذه الطريقه الجديده ديال الاداء ديال الملحون ولا الاندلسي ولا اي حاجه، تنظن انها c'est une révolution، ونتمنى نحثهم انهم يكملوا ويديروا اكثر واكثر. شنو نظركم في هذا؟ شنو تقول طارق او نبيله؟ À partir du même constat qu'on a décidé de faire ça. C'est un miroir de la culture ديالنا. La culture du Marocain, c'est pas juste une culture traditionnelle. راه تسناكلوا الطاجين في الغداء وتلبسوا الجين، on utilise la technologie et tout, et ça c'est un reflet ديال هادشي كامل. C'est une ouverture. autre chose ما تنساوش لابور ديال الناس المحافظين في الموسيقى، باسكو هما حافظوا على الطابع، ولكن اون باراليل معاهم خاصهم يكونوا ناس اللي تيطوروا بحال في لا ميوزيك كلاسيك. لا ميوزيك كلاسيك كاين الناس لي بيوريست اللي تيلعبوا لا ميوزيك كلاسيك تيحاولوا ما امكن يقربوا انها تلعب كيف ما كانت تلعب في العصر ديالها، بافيك توت لي ريشيرش افيك دو غرو مويان كيل ديبلوا. ولكن من جهه اخرى كاين دوت ميوزيسيان اللي تيبدعوا اللي من ديك الموسيقى تيقدروا يمشيو لحاجه اكثر. سينو الموسيقى ملي تبقى ديما غير تتوارث تنطيحوا بحال في ان تيب دو كونسونغينيتي. نبقاو في بلاصتنا مثلا. نعم بغيت نقول واحد الحاجه اللي ممكن. تفضل عبد الله العسري، انت تينور. نعم تفضل. الاختلاف اللي عندنا في الموسيقى كلاسيك، باسكو انا سبيسياليست ديال الموسيقى كلاسيك، هي انها كانت ديما مكتوبه. الو انا تنسمع. ما تقطعش ما تخلعش. ما باحتراماتي للمستمعين شنو قلتي مي سي بون. كان الكومبوزيتور تيكتب الموسيقى ديالو وتيكتب شي كتب فاش يشرحها، والناس ملي بحثوا لقاو رسائل. موزارت تيكتب الوالد ديالو ها كيفاش داز المقطوعه، نعم. ها علاش كنت هذه. نعم. هادشي اللي ناقصنا في الموسيقى ديالنا. بيان سور ناقصنا من هذه الجهه، ولكن تعطينا جوستومون تعطينا الامكانيه ديال التطوير ديال الموسيقى. المشكله تنظن انه ترى واحد الوقيته واحد شي زمان ترى واحد الخلط بان هذه الموسيقى لا كانت ديما هكذا. نعم. كانت هكذا ما يمكنلهاش تتحرك. وكاين واحد اكزومبل كنت قريت عليه، كان واحد فرنسي مؤرخ كان سجل واحد المقطوعه شحال هذه في الثلاثينات، وجا في السبعينات هضر مع واحد التلميذ ديال هذاك الاستاذ اللي كان لعب، وقال ليه واش هذه الموسيقى كانت ديما تلعب هكذا؟ قال ليه لا هكذا علم لي الاستاذ ديالي وهكذا كان. نعم. اللي وراه سمعوا تسجيل كانت مختلفه جدا جدا جدا. يعني ودنا تتطور، طريقه ديال حنا تنكبروا وتنديروا تجارب بزاف، واخا حنا نبغيو نحافظوا على شي حاجه تتطور. نعم. يعني الا نشوف الكورون انفيرس، الا بغينا نشوف لو تروك انفيرس ونحافظوا على الموسيقى، ما درنا والو. تنمشيو ضد التيار الانساني العادي اللي هو غادي يتطور. تنشكرك التينور عبد الله العسري، وتنتمنى لك التوفيق في المسيره الفنيه، وتنشكرك على التدخل. طريق عندك ودايوغ ليكزومبل لو بلو سامبل هي في الهضره. على دابا الدارجه ديالنا تنهضروا بها بلا ما نخلطوها بالفرنسيه، غير الدارجه تنهضروا بها عاديه. واش هي الدارجه
ديال دو جينيراسيون من قبل Pas du tout. c'est pas la même chose deux générations من قبل تجي تهضر معاهم c'est un autre langage c'est une autre intonation du C'est coup des termes اللي حنا ما تنعرفوهمش. des termes اللي حنا ما تنعرفوهمش après génération après génération les choses elles changent et on ne voit aucun mal à ce que le changement soit effectué في الموسيقى bien sûr à condition que les choses soient faites d'une manière assez réfléchie assez savante اللي تعتمد على البحث وعلى une certaine méthodologie qui est saine. نعم تنشكرك عبد الله العسري لو تينور. احنا ما زلنا معكم مباشره مستمعينا الكرام. هاشتاغ موزايك فيسبوك موزايك. جبتي معك لا جيتار. وي alors نقترحوا شي حاجه للمستمعين. وي تفضل. عندك شريكه نبيله ياك لا جيتار. لا بالعكس. راجلك ديما لا جيتار. ما عمر ما جرى مشكل تقول له يا اما انا لا الجيتار. لا. لا والجيتار elle fait partie de نعم fait partie de moi حتى انا. ياك Bien sûr. تدرك دي سيريناد بعض المرات يغني لك تلعب لك باش نعسي انت والقطه. نعم ما تغنيش لا عرفت تلعب حيت الا غنيت ما يداش نعس. ولكن بلاتي ولكن ما عمرك ما جربتي الغناء. سي ا سيغتان ايبوك طلع الميكرو عافاك. ا سيغتان ايبوك كنت شويه تندير بعض المحاولات الغناء ولكن لا laissé tomber. وي سي با فريمون ما فوكاسيون. اسكو ان جور نقدروا نشوفوكم اون ديو. شفناكم اون ديو بالغناء زعما بالغناء لا اون ديو لا امبوسيبل. جو فو الغارونتي نسني عليها من دابا. ياك اسكو تو اسيي اسكو دخلتوا للاستوديو جربتوا. Oui, j'enregistre parfois même quand je fais des maquettes ou les chihaja, je fais des maquettes بحلقي mais Non. mais je veux pas gâcher ce que je fais déjà لا ce que je جيتار. fais بلا guitare. داكور ندير شي حاجه اللي ماشي في المستوى. شنو غادي تعزف علينا Alors, الآن؟ je vais vous interpréter une composition que j'avais composée en 1999. سميتها هذا الريح. C'est une composition inspirée من التراث حساني. Et ben voilà, c'est un peu le cheminement les études classiques au conservatoire. J'ai vu comment les compositeurs latino-américains, surtout brésiliens, les قراو la musique classique, ومن بعد ils ont pris la musique de leur pays وخرجوا la musique ديال بلادهم بلا technique classique. J'ai pris le même schéma, la même manière de faire et j'ai fait هذا الريح. وهذا الريح اللي غادي ياخذكم عبر بساط موزايك مع الملحن وعازف الجيتار طارق هلال.
تبارك الله عليك، ما تصفقيش على راجلك نبيله معنا. ميرسي. تبارك الله عليك على هذه القطعه الجميله، ان تري بو فواياج فريمون. سكتنا كل واحد ساهم، تنظن حتى المستمعين انهم عاشوا معك هذه اللحظات، وحنا ما زلنا مع الملحن وعازف على آلة الجيتار. وانت تبارك الله tu es producteur aussi arrangeur musicien. تقول على لا جيتار بانك انت ولا جيتار faut que je trouve انت استاذ aussi ديال لا جيتار ياك tu enseignes la guitare maintenant في الكونسيرفاتوار. في الكونسيرفاتوار. il faut dire qu'aussi تبارك الله انت قاري عندك ليسونس في l'économie, licence en économie ou un DSS en droit international. هادو نفعوك؟ Bon, نفعوني bien sûr. القراية ولا بدا منها la base. Après on suit notre vocation. نعم. Donc c'est un luxe pour toi, tu vis de ta passion. Oui, c'est un luxe. Est-ce qu'on peut vivre maintenant في 2014 de sa passion? Exactement, il faut juste avoir une bonne formation et avoir les moyens pour pouvoir bâtir nos projets, nos projets musicaux. Et quand je parle de moyens, c'est surtout il faut bien savoir communiquer sur ce qu'on fait. Il faut la manière avec laquelle on fait nos relations avec les gens et tout. Il faut que le produit soit bon. Il faut que le produit soit bon, bien sûr, l'SS. Il faut être toujours pertinent à l'ouest اللي احنا فيه. Il faut pas نكونوا عايشين في القرن 21 وتنفكروا بشي حاجه ديال لو فوتور ولا ديال لو باسي. Il faut rester terre à terre. احنا ما زلنا مع طارق هلال ونبيله معان. قصتك مع لا جيتار، قلتي لا جيتار c'est plus qu'un seul instrument, hein, qu'un simple instrument, pardon, de musique pour moi. C'est une extension de ses sens, un moyen d'expression. C'est une clé. Elle t'a ouvert les portes du monde de l'art. Oui, exactement. C'est un instrument de musique. On peut dire, ce n'est pas un simple instrument de musique, ou c'est pas simplement un instrument de musique. Et on peut dire aussi que ce n'est qu'un instrument de musique. Ce n'est qu'un instrument en fait, parce que le plus important c'est de pouvoir s'exprimer et pouvoir extérioriser toutes les choses qu'on veut faire parvenir le NES. Et la guitare c'est un instrument qui me touche et une certaine manière très spontanée pour faire parler les émotions et les messages que je veux véhiculer. Ntoumaya, vous êtes liés, لأنكم مجوجين, et en plus vous travaillez ensemble. كتبتي لها أغاني؟ وي. شحال؟ بزاف؟ ما نقدرش نقول لك شحال، ما حاسبش، بحال حكي لي، بحال سورتو في لو ديرني. الو مزيان، حكي لي، جبتي لي حكي لي. وي. واش انت اللي بغيتي تحكي لها ولا هي تحكي لك؟ لا انا درت الموسيقى، هي اللي كتبت لي بارول. هي انت تهديها لي؟ لا احكي لي ما تنهديها ليش. نعم. وقطعات اللي شاغل لي بالي، اللي شاغل لي بالي كتبتها ولحنتها عليه. غادي نستمعوا لها الان. انت اللي كتبتيها ولحنتيها عليه؟ انا اللي كتبتها ولحنتها. علاش بالضبط؟ سي اون شانسون دامور، سي اون ديكلاراسيون دامور، سي راجلي وتنبغيه دونك كتبت عليه. اذا غنستمعوا ليها وراجع لكم. موزايك نتواصل مستمعينا الكرام على ميدي 1 مع الملحن والعازف على الجيتار وأستاذ الموسيقى كذلك طارق هلال، ومعنا كذلك الفنانة نبيلة معان اللي صدرت قطعة جديدة اللي خدتها من ريبرتوار الملحون المغربي، قطعة اللي كتبها دريس بنالي والارونجمون ديال نور الدين باها. Pour une fois, c'est pas ton mari اللي دار l'arrangement. وي. كيفاش علاش خفتي انك تقيس حاجه اللي لا non c'est juste j'ai trouvé une personne qui a excellé. Et voilà, Nordin Baha, quand on préparait, parce que Nordin Baha c'est le pianiste qui était là, on a fait le projet, on fait les reprises le répertoire arabe-andalou. Et quand on préparait le concert, les nuits du Ramadan, je lui ai donné un arrangé parce que je connais ses talents.
Et il a fait la chose bien comme il faut. Et on ne pouvait pas dire que ça. Il n'y a aucune raison باش نعاد نحاول نارونجيها sans savoir si je vais faire mieux ou pas. وبالنسبه le bagage اللي عند نور الدين c'est un bagage qui lui permet de faire des arrangements d'une manière qui est très jazzy. Le background عنده jazz. Et lui d'ailleurs il est l'auteur ديال واحد le livre un livre سميتو Jazzology qui est commercialisé في Amazon. C'est un livre على la théorie de l'harmonie ديال jazz. D'accord. Ah ouais, c'est un mec intéressant هذا. Voilà. هذا خاصنا نجيبوا لنا زي كأننا نقدموا للمستمعين. الناس خصهم يعرفوا que il y a des Marocains qui sont spécialisés في des styles اللي ما سهلينش بحال الجاز. نعم. d'autres styles et ça هادشي خاص الناس يعرفوه. وهذا لاحظناه في القطعة يعني كاينين توش جازي dans الغزال فاطمة. tout en respectant المقومات والباز et là la chose la question اللي زوينه بزاف هي شوفوا دابا الملحون c'est une musique اللي تصاوبات في المغرب qui est un pays اللي جا في افريقيا عنده une culture méditerranéenne تأثر كولتوريلمون تأثر من الموسيقى العربية الموسيقى الأمازيغية ايتو والجاز qui est une musique اللي نشأت في الولايات المتحدة. C'est-à-dire ce sont deux musiques اللي ما عندهمش سميتو une histoire commune. كل موسيقى جايه من بلاصه وقدروا يتجمعوا في مورسو واحد وداروا ان سول كور. ملي تنسمعوا لا شانسون بور اون بيرسون اللي ما عمرها ما سمعت الجاز وما عمرها ما سمعت الملحون غيبان لها تبان لها اون شانسون اللي فيها ان سول ستيل. سي tellement les styles ont été homogènes. Et ça, c'est un message pour le métissage de les cultures à travers la musique qui est lui-même porteur de messages, le métissage culturel en général. وحنا تنستمعوا لها. دونك غيكون تعامل اخر en tant qu'arrangeur نبيلة معانا. Bien sûr. شنو دابا الراجل غتخليه على الدار وصافي وحيدوا الموسيقى. Là, c'est toujours lui le producteur et c'est aussi le directeur artistique. Donc, ouais, tu dire la direction artistique. Après, voilà, pour les arrangements, on s'arrange. C'est difficile quand même d'être mari et aussi vous travaillez ensemble. Oui. يعني واش بعض المرات moi je trouve pas que c'est difficile. Je trouve que بالعكس c'est plus facile parce que كما كنا قلنا في واحد الانترفيو انه ça peut nous arriver نفيقوا في نصاصات الليل واحد يفيق الاخر يقول له راه جاي اون ايدي ميوزيكال. ما عمرك ما جبتي عليهم مخده خليني الناس لا اجي نخدموا. لا pas du tout. Parce que la musique avant que ça soit le métier d'Yelna, c'est la passion d'Yelna. Donc on l'a fait tout d'abord avec amour, avec plaisir. Et donc le fait je lui propose شي حاجة واخا في نصاصات الليل ولا qu'il me propose هو بالعكس ça nous fait plaisir. Et en plus l'inspiration اللي كتجي اللي تنكونوا ناعسين دي فوا تتحلم شي حاجة خصك تنوض تقيدها. نعم. نبغي نذكر المستمعين بان احنا نبيلة معان اللي كذلك ضيفه معنا اليوم. كما عرفتوا المسار الفني ديالها بانها غنات في الطرب الكلاسيكي العربي الفرنسي سمعناها في التراث المغربي الاصيل بتعدد الايقاعات والعصور والثقافات ديالو وكذلك بالجديد ديالها بالغزال فاطمه قطعه اللي لقات نجاح كبير واللي قالت بان مازال غيكون تعامل ومازال غيكون اشتغال في هذا النوع من اللي بزاف الناس ما قدروش يمشيوا له بزاف. كاين اللي خداه وخلاه وسافر به بحال ضيوف جوج اللي عندنا لك مفاجأة الآن. كاينة الفنانة المغربية سناء مرحتي. مرحبا بك. الو مرحبا بك سناء مرحتي. الله يبارك فيك بارك الله فيك. ومعنا كذلك مروان حجي اللي كان البداية ديالك معك نبيلة معنا. مروان حجي مرحبا بك. سناء ومروان جي لامبرسيون كو حنا في الجروب في واتساب. مساء الخير مروان.
اهلا وسهلا عبد الله، صباح بخير. كل شيء بخير. الصيف تبارك الله كان حافل بالمهرجانات، سواء بالنسبه لسناء وبالنسبه لمروان. حاجه اللي ما كناش عارفين بان البدايات كانت من بينك ومع نبيله معان ملي كنتوا صغار، ولكن كل واحد خدا واحد الاتجاه. سناء مرحتي غنيه عن التعريف، وما عاد توسمعتي البدايه الكلمات اللي قالت في حقك نبيله معان قبيله. اذا ليميسيون من الاول. مرحبا بك. اذا اليوم احنا المفاجاه ان ماشي الضيفه هي نبيله، ولكن الضيف هو طارق هلال. شنو يمكن لكم تقولوا على طارق هلال؟ لان بحكم انتم اصدقاء، ولكن الفنان. تفضلي سناء مرحتي وبعد نسمعوا لمروان حجي. بونسوار بعدا. مساء الخير. مساء النور. طارق ونبيله هما اصدقاء عزاز علينا بزاف. فنيا ما يمكنش نعطي الراي ديالي الفني في هذا لو كوبل ارتستيك، لان نسبه المشاهده ديال لي فيديو ديالهم وديال الاعمال ديالهم كبيره بزاف. يعني جمهور عندهم واحد الشريحه كبيره ديال الجمهور اللي كتبغيهم وكتبغي الستيل ديالهم. وانا قبل ما نكون صديقه ديال نبيله، انا جيتي اون فان ديالها وديال طارق طبعا والاعمال ديالو. هما sur le plan personnel هما ناس متخلقين بزاف وناس طيبين بزاف، دي جون تري اكويون اللي كيبغيوك ديما تجي عندهم ويشوفوك يسولوا فيك. وطبعا طارق كل شيء كيعرف بانه طباخ ماهر بزاف. نتشاركم كويس. يعني سي كيلكان اللي كيجي يلم سيرفير الضياف ديالو هو بنفسه، كيجي يلم سوكوبي سي انفيتي. هذه والخصله اللي خصها تكون في الفنانين هي طبعا التربيه والاخلاق، وهذا هو سر النجاح ديالو وديال لو كوبل ديالهم وديال نبيله. طبعا انا كنحييهم وكنشجعهم على العمل اللي داروا، وكنشكرهم بزاف على شنو داروا. الملحون عطاو خدمه كبيره بزاف اللي اختزلت بزاف ديال السنوات ديال الخدمه. كيف قال عبد الله العسري بيان سور لو تينور، قال بان العمل اللي درته بحال اون ريفولوسيون. وانا متفقه معاه، لان الخدمه اللي دارتها خدمه كبيره بزاف، والناس ديال الملحون خص يشجعوها وشجعوها. طبعا كنشوف غير اللي كنتبع غير لي كومونتير ديال الناس كلهم رحبوا بالفكره، وكنتمنى ان شاء الله تكون محاولات اخرى ونجاحات اخرى ان شاء الله. نعم. انا امونتور انا امونتور جو فودري ريميرسيي سناء parce que déjà شجعتني فاش قلت لها راه جو فودري ريبروندر الغزال فاطمه. شجعتني ديجا مورالمون اي بي عاونتني باش حفظت. فهي نقدر نقول لكم انها سي ما بروف ديال الملحون. دونك جي لا شانس دو لا كوتواي اي جي لا شانس qu'elle soit mon amie. et donc الحمد لله هي لقيتها امي كوتي، هي اللي حفظتني، هي اللي فسرت لي الكلام. باسكو كما قال طارق الكلام ديال دابا ماشي هو الكلام ديال شحال هادي، فكاينين بزاف ديال لي تيرم اللي ما تنفهموهمش. دونك سناء عطاتني الخاطر واليتي كلها اذن صاغيات لي. بالعكس سي لا موندر دي شوز. اي دونك عطاتني فريمون الخاطر وحفظتني وراتني كومون اون انتربريت الملحون. اي دونك سا سي اون كاليتي فيها، لانها c'est une personne اللي vraiment تتعاون واللي تتشجع. donc ça voilà elle est très généreuse artistiquement et humainement. قبل ما نختم الكلام ديالي، بغيت باش نفسر للناس بان هاد لا ريبريز اللي درتها نبيله ديال فاطمه راه ماشي ريبريز غير شدوا اون شونسون وداروا ليها لا ريبريز، راه سي دي ريشيرش ديغيير. بطريقه شفت فوا كان كيعيط كيسول كيديروا دي ريشيرش سور انترنيت على الملحون. يعني سي ان فري ترافاي، ماشي اون شونسون اللي عاودوا ليها لا ميوزيك وعاودوا لها ستادير لانتربريتاسيون. وهما داروا واحد البحث كبير. راه سمعتيني طريق في الحقيقه، ولكن الفرصه نقولها صدعك بجوج. نعم. سناء مرحتي بقي معنا وغنسمعوا الان لمروان حجي حتى هو يقول نظره في هذه القطعه الغزال فاطمه، وكذلك على ضيف موزايك يتكلم لنا على طارق هلال. تفضل مروان حجي وبقي معنا سناء. قالوا كل شيء، ما بقى لي ما نقول. اي ولا مروان انت ديما عندك ما تقول. تبارك الله سناء تبارك الله، زعما بحال طلعت باش ما غادي نقول وقالت زعما. نعم بقى لي ما نزيد. الوغ اولا مساء الخير، مساء النور اذاعه ميدي عام، وكنرحب بطبيعه الحال حتى بالصديقه ديالي ديال الطفوله الفنانه نبيله معان، وكذلك الصديق الحميم والاخ العزيز جدي طارق هلال.
الوغ نمشيو مباشره لطريق مادام انه هو ضيف الحلقه. فطريق انا صراحه كنعرفهم شحال هذه يعني من الساحه الفنيه، ولكن ما تيسرليش انني نعمل نربط به اتصال ولا شي حاجه حتى مؤخرا. يعني هذه تقريبا واحد العام ونص الا ما خفتش نكذب انا بلا ياك. جو كخوا واحد العامين، شي عام ونص ولا عام تقريبا. فيعني كما قالت انا غادي نعاود ما غنعاودش نفس الهضره، ولكن غير غادي نثبت الاشياء اللي قالت. فزياده اضافه على ان طريق تبارك الله فنان وموهبه سده تبارك الله عازف يعني متقن وماهر. فالاخلاق ديالو صراحه مازال لحد الان ما شفتهاش في شي فنان. اولا مثال الزوج الهادئ والزوج يعني اللي كينفع الزوجه ديالو ماشي غير في الفن. انا غنبدا نفرش دابا ماشي غير يلا عطينا طريق طباخ ماهر. ومي كنكونوا معروضين انا والاصدقاء يعني انا وسناء ولا واحد اخرين، فراه طريق اللي كيوجد لنا العشاء ولا الغداء ماشي نبيله. نعم. اذا هذه القضيه ديال الطباخ غادي نطرح عليه سؤال. يعني دابا الناس كلشي الشهادات كلهم حتى كزافي انا في نظري خصنا اون دو اوفريغ ان ريستورون. عندك لي فان بزاف، عندك لي فان يعني دير لاباج ديالي يعني تشوف من بعد on peut marier la musique et la cuisine aussi. انا تيجيوني عندهم لا ميم باز parce que ce sont des ingrédients, la musique c'est un des ingrédients d'Yala, mais la cuisine reste une passion ou une passion اللي même اللي صراحه باقي عندي بزاف ما يتعلم فيها. زعما جو سوي عندي نعم عنده والله زعما انا كنعرفك زعما خديت هذا. مرحبا بكم. مرحبا. فريمون عنده واحد الذوق جميل في اختيار يعني الاشياء اللي كياكلوها في الدار. دابا انا يعني تقريبا كنطلع عندهم بزاف، يعني كنمشي دائما عندهم تقريبا الرباط. يعني لوطيل ديالي في الرباط هو دار نبيله معاه. انا قلت لك مروان هذيك سي تا ميزون سكوندير. اذا تنشكرك. نعم مروان حاجي تنشكرك لان الوقت. نعم تفضل يلا تفضل. غادي نضيف حاجه وحده. ربما انا غادي نسبق الاحداث، ولكن عندي عمل مع طريق ان شاء الله. هذا هو السؤال اللي بغيت نطرح عليك. واش يعني هذا كنت غنطرحه كذلك لسناء مرحاتي وانتم اصدقاء وكذلك، ولكن واش بعد المره اصدقاء تتنفع دونك غادي تمشيو في نفس الاتجاه ديال نبيله معان يعني. اما بون انا غادي نخلي طريق هو يهضر على هذا الشيء، ما نبغيش نسبق الاحداث مادام انه هو صاحب الفكره وهو صاحب المشروع. فانا ما غنسبقش الاحداث، غادي نخليه هو يتكلم على هذا الشيء. الا بغى بطبيعه الحال انه يتفرح وانت دابا صافي قلتي قلتيها. ولكن لا ابطغ هذا المشروع. عندي انا مع طريق واحد القطعه كنا خرجناها تقريبا هذه شهرين، وللاسف ما تحش الفرصه اننا باش نطلقوها في الاسواق يعني في الساحه الفنيه يعني في شهر رمضان. فان شاء الله قريب ان شاء الله في هذه الايام غادي نطلقوها ان شاء الله بحول الله. وغتكون بدايه يعني مشروع او بدايه تعامل مع فنان يعني في مستوى بطريق وان شاء الله ملي تصدر الاغنيه تصل بنا باش نقدموها احنا بدورنا للمستمعين ديال برنامج موزايك على ميدي 1. انت معروض غدا البايلا، في اخبارك غدا دايرين بايلا ولا لا؟ الخيانه لا انا اخباري انا بعدا سناء مرحاتي في اخبارك. ايوا سناء اخبارها نتلاقاو، ولكن ما قالت لي لا احنا معروضين بايلا صافي. اذا تنشكركم على التدخل ديالكم. سناء مرحاتي، شنو هما المشاريع المقبله؟ شنو هو الجديد ديال قبل ما نختم معك هذا اللقاء؟ المشاريع المقبله هو عمل طبعا مع طارق ان شاء الله. كان احنا غير مازال ما حددناش شنو هي لا شونسون اللي غادا نديروها، لان تبارك الله الريبرتوار المغربي متنوع بزاف وما كتعرفش اشنو تختار. كيف كنقولوا العسل كله حلو، ما كتعرفش اشنو غادي تاخذ. غير واحد اخر حاجه بغيت باش نقول هي ان الفنانين خصهم يتعودوا ولا يولوا كيتعاونوا، لان يبقاو كيتعاونوا. حنايا اوني ان جروب دامي، واحد كيحل الباب الاخر، واحد كيعطي نصيحه الاخر. صوت ما غادي نجمعوا على حاجه ديال اون سابوت واحد ولا هذا. نتعاونوا شويه في لان الفن هو الواجهه ديال البلاد. الا كان الفن راقي كنقول بان نبيله بهاد لا شونسون هذه طلعت لا باغ تري تري هو. دابا خص الفنانين الاخرين يتحداو ويديروا ويخرجوا اغاني واعمال في المستوى، لان كنشوفوا بعض الاعمال طبعا كاين بعض الاعمال مزيانين، ولكن اغلبيه الاعمال اللي ولاو كيخرجوا
لا اله الا الله. وشكرا بزاف، وشكرا سي منتصر على هذا وحنا دائما فرحانين. نعم، وحنا ديما تنكونوا متعطشين نسمعوا الاخبار ديالك، واللقاء ديالك كان من اجمل اللقاءات اللي درناها في موزايك سناء مرحتي. ومزيان لان تكلمت على هذه القضيه، اننا حبذا ان نشوفوا مجموعات، واخا انا ما تعجبنيش لو لوبي هكذايا، ولكن ان كل واحد لا غنجتمعوا على حاجه مزيانه ونعطيو واحد نفس جديد، ان نوفو سوفل في ان ترافاي. واي نوت، علاش لا؟ هي الموسيقى نعم بحال العلم، شحال ما تعطيها شحال ما تزيد تكبر. نعم. وتتزيان تولي بلو ريش. نعم، ماشي سي با كيك شوز دو توشابل اللي تعطي تضيع فيه. نعم. هذاك اللي تعطيه هو براسو تيستافد. سي داك لو بارطاج كيف لا ريشيس. شكرا سناء مرحتي. مروان حاجي، شنو هو الجديد؟ تبارك الله انت الصيف كان حافل، شنو كاين جديد؟ دونك الاغنيه جديده احنا غنسمعوا لها قريبا في موزايك. ان شاء الله خدامين عليها. كذلك عندي ان شاء الله سهرات وداخل خارج طبيعه الحال المملكه المغربيه، في تقريبا قريب ان شاء الله في بروكسل. وعندي اعمال واحده اخرى يعني ان شاء الله غادي تكون جمعني بالفرقه ديال الاخوه الفن. دائما كنتمنى انها تكون يعني في مستوى الاشياء اللي كيطلبها الجمهور. فيستيفال دو دبي ما تنساش، ومهرجان دبي قالت لك. عندي جوله مع سناء في دبي ان شاء الله بحول الله في نوفمبر. اي والله يبسطكم على خير. وكنتمناو دائما. نعم سناء تفضلي. لا كمل. لا بقينا هكا مشى الوقت. اذا وكنشكر طبيعه الحال ميدي ان دائما اللي هي السباقه يعني لاستضافه يعني مواهب واستضافه فنانين يعني اللي كيقدموا اشياء راقيه. فشكرا ميدي ان، شكرا منتصر، وشكرا لك سي مروان. كوراج طارق، نبيله. شكرا. ميرسي. شكرا. وتبارك الله عليكم. تبارك الله عليك سناء مرحتي ومروان حجي. مفاجاه درناها لك نتايا، جبتي معك كان عامر والوقت داز تايطير. عندك لا جيتار، سوف كو التحدي انكم غتغنيو بجوج اون لايف. شنو تقترحوا للمستمعين؟ وفين هو التحدي؟ ما تحديش. ماشي تحدي. شنو نغنيو؟ شنو غتغني؟ نديرو لا ديما كنقولوا شنو غنغنيو ولا شنو. قولي لي. وي الطير العالي. الطير العالي. اوكي نديرو الطير العالي. داكوغ. واخا. رسمت السما بريشة وضعت فيها الطيار، قلت للطير غني وسير جري القدار. رسمت السما بريشة وضعت فيها الطيار، قلت للطير غني وسير جري القدار. لا سما تسمعني ولا طيري طار، يا الطير العالي غير عيد لي ما صار. اللي حسبته ولي رماني بالعار. يا الطير الغالي بعد من الشرار، غير زيد وعلي ربنا دم غدار. يطمعك بحبك ويذبحك بنهار، يطمعك بحبه ويشعل فيك نار. يا الطير العالي غير عيد لي ما صار، اللي حسبته ولي رماني بالعار. الله يا سلام، الوقت داز دغيا معاكم ومع ضيوفي مستمعينا الكرام. طارق هلال، وعندك سمية تدخله طارق
الهلال. ونبيلة معان تنشكركم الحضور ديالكم. بغي نذكر غدا ان شاء شكرا الله على الاستضافه. مرحبا. ونبغي نذكر الضيوف غدا غيكون معنا تيوس اللي صدر اغنيه جديده، غيكون معنا جوق شباب تطوان برئاسه فهد بن كيران، وغيكون لنا لقاء عبر الهاتف مع مومو البولفار ترومبلان اللي غيبدا هذا الويكاند، اللي غيتكلم لنا على البرمجه والناس اللي تختاروا في هذه المسابقه. اذا قبل ما نختموا معك هذا اللقاء، شنو هما من غير غدا كاينه البايلا، شنو هما المشاريع المقبله ديالك؟ Actuellement, on travaille على البروجي ديال نبيلة un projet مع مروان ومع سناء. مروان وسناء ان شاء الله. ان شاء الله كون فا ديفوالي لي ديتاي من بعد ان شاء الله. سينو كاين ان دوزيام البوم ديالي اللي واجد فيه دو كومبوزيسيون واجد لواحد 60% اللي حطوا دابا اون ستاند باي، وتنساليو هذا الشيء اللي كاين. ديك الساعه اون باسخا الان البوم بيغمون غيتاريستيك ان شاء الله. اذا ما نساوش ان الاكسكلوزيفيتي مع سناء مراحتي ومروان حاجي في موزايك. ان شاء الله. اذا تهلينا في راجلك نبيله معان. ميرسي بوكو. ما طرش لك بزاف؟ لا بالعكس، افيك بليزير. اسكو سي ديفيسيل بويسكو فوز ايت تو لي دو ارتيست، بان ما كاينش داك المشكل واحد تيغطي على الاخر وان الاخر بالعكس انا جو تروف كو الا واحد فينا دار شي حاجه مزيانه اوتوماتيكمون تيكبر بالاخر. نعم حتى الاخر فوالا. دونك شنو الحاجه اللي ما عمرك ما قلتيها لارونجور لو غيتاريست اي طون ماري نبيله معان، تبغي تقولها له الان مباشره؟ كل شيء في الحقيقه، كل شيء قلتي له، مصارني كلهم عنده. مازال ما قلتي له صافي طلعتي ليا في الراس؟ لا بالعكس با دو تو. هذه اللي ما عمرني غنقولها له. ياك هي حنا ايام شي جلعه في الكاميرا لا مش جلا ونسني عليها الا بغيتي. هو شنو يبغي يقول لك؟ شنو تبغي تقول نبيله؟ كون ما كانتش نبيله كنتي تشوف حياتك من غير نبيله معان؟ ما في اوريتي تري ديفيرونت. يكون فرق كبير. غتكون طباخ، ما تكون موسيقار، لا غتكون مشات ياك. لا بوتيتر الطبخ ما قلتيش لا. شنو هذه القضيه؟ انا بغيت الطبخ جا مع نبيله بالعكس. ياك حيت بجوجنا اون ام كويزيني. D'accord. بجوجنا اون ام كويزيني، c'est-à-dire c'est une passion اللي ديفلوبات surtout depuis qu'on est mariés. نعم. تنشكركم الحضور ديالكم، وغادي نختتموا معكم على نغمات قصيدة فاطمة، ارونجمون ديال نور الدين باها، وكذلك دريس بنالي هو اللي كتبها، وهي اغنيه من التراث برودكسيون طارق هلال وبصوت نبيله معان. تنشكركم الحضور ديالكم. شكرا بزاف على الاستضافه. ونبغيو نديروا شي نهار شي حلقه بان كنديروا نتكلموا على الاكل. نجيبوا الماتيريال هنا، نجيبوا الماتيريال ونديروا مباشره موزايك معكم ان شاء الله. مستمعينا الكرام تنشكركم ووفائكم. بغيت نذكركم دائما هاشتاغ موزايك فيسبوك موزايك، وما تنساوش كذلك الاعاده تكون مع الوحدات الليل. ليله سعيده وتهلاو في راسكم. والهوى والعشق